هو لك هسه هذا علوش وين صار؟ صار له ساعة من قال لي يقف لي هنا ولسه ما اجى. اوف. هذا كلاوي. علوش وين صار؟ صار لي ساعة منتظرك. لك علاوي شو اسوي؟ غير انتظرت ابوي ينام ويلا طلعت. اوه هسه علوش، هسه انت جيت، وين راح نقضيها؟ علاوي هسه احسن شيء نسوي نروح لي قهوة نشرب نارجيله ونلعب دومنا. ها؟ بس علوش انت عندك فلوس؟ ها يلا شوف هذا البطران هو منين اللي خلت ابوي ينام وطلعت. لك انتظرني، خل اودي الايباد احطه على الشحن وابوق فلوس من ابوي واجيك. يلا هاي علاوي راح انتظرك هنا بس مو تتاخر. لا بسرعة على السريع. يلا روح. ايه هسه احسن شيء قلت له روح لي قهوة ندخن براحتنا. وهذا علاوي وين صار؟ شو تاخر؟ قال بس اودي ايباد واجي. ها علوش، خو ما تاخرت علي. لا عاد بس قل جبت وياك فلوس لو لا؟ لكن طبعا جبت وياي فلوس، واحسن شيء لقيته لقيت ابوي جاي من الدوام ونايم وما يدري، واخذت فلوسه وجيت. لك يا علاوي احسن شيء سويته، هسه روح لي قهوة ندخن نارجيله وكل شيء تسوي. لك يلا امشي علوش، اليوم حسابك كله علي. ها المرة الثانية انا اعزمك علاوي. يلا امشي. ها علاوي هسه على شنو راح تعزمنا؟ علوش هي على نارجيله واثنين نسكافيه. يا اصح الولد صحة. يا ولد. ايه حبيبي جايك. اهو هسه ذولا حدث طابوا لي الكوفي، خاف ياخذون ينزلون نرجيله، يلا سأل على باب الله، شو ياخذون ينزلون خلينا ينزلون. تفضل حبايبي ايش رايدين؟ حبيبي اريد نرجيله علوش نعناع واثنين نسكافيه. ايه حبيبي تدلع، بس انتم صغار ليش تشربون نرجيله؟ اهو بايع ولحكي هسه ايش عليك؟ روح جيب نارجيله وتعال. اهو حبيبي ترى بفلوسك، روح جيب لنا نرجيله وتعال بسرعة لا تاخر. ايه يلا ها هي هسه يا حوتم اخوتي ولد عمي قابل، صدق انا شو راح اجيب واجي. علوش شو تقول؟ اجيب دومنا ونلعب؟ لا يا معود انا راسي يوجعني وما له خلق. يلا عوف. السلام عليكم يا وليد. وعليكم السلام. علاوي ليش من اجت القهوة ما قلت لي؟ والله حسين انتظرتك وانت تاخرت وجينا، شو اسوي لك؟ اي والله صدق حسين احنا انتظرناك بس انت تاخرت علينا. يا ولد هسه انتم شو منزلين؟ نزل نرجيله على نعناع. يلا نزلونا وياكم. كابتن نزلنا بعد وحده. تفضل عيني هاي نسكافيه. حبيبي شوين النرجيله؟ ايه حبيبي هسه جايك انا. تحتاجون بعد شيء؟ لا سلامتك. تفضل حبايبي هاي النرجيله. شاكر؟ ايه استاذ جاي. تعال ساعة. استاذ صحتني. شاكر، ايش عجب مدخل ذول اطفال الكوفي؟ ذول بعدهم حدث. استاذ ترى احنا على باب الله، وثاني شغله انا نصحتهم وهم ما اخذوا بنصيحتي. لا شاكر ما يصير هيك، حتى لو ما يخالف ما تخليهم يدخلون الكوفي، ممنوع اي حدث يدخل الكوفي لان هم بعدهم اطفال، شلون تخليهم هيك؟ هاي استاذ. عليكم السلام يا حبيبي. تمام حبيبي شاكر، سوي نرجيله وين؟ وين راح احاكيهم ونشوف شنو يدخل النرجيله هنا بالكوفي، امشي روح. استاذ استاذ. لوش شلون دخلت هاك انت تدخن وخل نروح. يا معود ترى استونا جينا. السلام عليكم يا ولد. وعليكم السلام هلا حبيبي. حبيبي انتم بعدكم صغار وبعدكم حدث، ليش تدخلون قهوة وتدخلون نرجيله؟ وشغله ثانية هلكم ما يدرون بكم، ما يسألون عليكم. حبيبي بس ايش دخلك بينا؟ احنا بفلوسنا قاعد ندخن. اي صحيح مثل ما قال علوش احنا بفلوسنا جايين ندخن. يا ولد عوف الحكي ويلا امشي خل نروح البيت. يلا قوم. استغفر الله شو حاجيكم؟ بطني. هلا وش بيك؟ ها، ايش بيها؟ هلا وش بيك؟ شوف يا وليد ولا كلها عمو، من إيش بيك؟ النرجيله. كلها من برا النرجيله، مو قلت لكم لا لا وين؟ تدخلون؟ امشي، تندلها هلته؟ ايه. امشي اخذ البيت، امشي، شيل امشي ويا على كيف. دير بالك، انت متاكد هذا بيتهم؟ ايه يا عم هو هذا بيتهم. خلينا ندق الباب ونشوف يطلع لنا اخوه ابوه حتى نحاكيه. جيت يابا جيت. السلام عليكم اخوي. وعليكم السلام. ها بابا علاوي ايش بيك؟ اخوي سأل على علاوي، انت تدري بوين ما وين يروح؟ اخوي انا ايش مدريني، جيت من الدوام عرفته يلعب بالموبايل. يا موبايل صدق تحكي انت، هذا ابنك كان بالقهوة وشرب نرجيله وتخربط وصار بيه هيج. لك علاوي من علمك على هذا الطريق تشرب نرجيله وتروح قهاوي. اخوي الصوت مو بي، خليك انت لا تحكي، الصوت مو بي، الصوت بيك انت لان ما تراقبه زين، المفروض مراقبة الاهل كلش مهمة، وتراقبه وتدري بوين وين يروح. اخوي انا جيت من الدوام تعبان لفيت راسي ونمت. المهم اخوي على كل انا جبت لك اياه وانا صاحب القهوة ومنعته ما خليته يشرب وجبته وصار بيه هيك. اريدك مرة ثانية كنت تراقبه وما تخليه يطلع من هنا ولا من هنا. رحم الله والديك اخوي. اخوي وانتبه، وذول جماعته اللي يمشون وياه لازم تمنع عنهم، تيمال له. اقف يا ولد تعال. ما اريدكم تمشون بعد ويا علاوي، واذا شفتكم تمشون ويا علاوي راح يصير غير حكي. هاي ان شاء الله عمو ما توصل هيك يا علاوي، ولين ندخل نرقيله ابد بعد ما نطب قواف ولا هاي. انتم من علمكم على هذا الطريق؟ تطبون قهوة وبعدكم صغار. والله عمو غلط وصار، ورحنا القهوة بعد ابد ما سوى هالشيء. اي عمو ما اريدكم تطبون قهوة بهذا العمر، واتمنى وصلت لكم هاي الرسالة. كذي بالي ما دايخ. حبايب قلبي، اتمنى وصلت رسالة فيلم، والاطفال اللي بعمر علاوي ولا علوش اللي يتابعونه، اتمنى ما تدخلون قهاوي ولا تشربون نرجيله، يعني شيء يضركم ومو ما يفيد صحتكم. شو بدي يوصلنا الفيلم على كم like؟ 10000. 10000 like. خلونا like، اشتراك بالقناه، انتظرونا افلام وبرمضان كلش حلوه، قاشين كلهم. bye bye. bye.